منطقيا السينغال ربحونا بكره. انا كنت عارف بان العقوبات ما غتكونش شي عقوبات قاسيه. الفوضى اللي كاين في المنتخب سي فوزي القجع ثاني ما غتبقى مخزون، لا فوطه لا عقوبات لا وجه لا راس. بقى عندنا اننا مهزوز امام الاتحادات الافريقيه والمنتخبات الافريقيه. اضعف بونتوش كان هو ديال المنتخب الوطني. السلام عليكم الخوت ومرحبا بكم في هذا فيديو جديد على قناتكم ابراهيم القادوري. في هذا الفيديو غنتكلموا على القرار ديال الكاف والعقوبات التي اصدرها في حق المنتخب السنغالي وحتى المنتخب الوطني. للاسف الصراحه بعد الجراح ومباراه الشمته، مباراه ديال النهائي اللي ضيعنا فيها لقب ديال كاس افريقيا، ضيعنا بواحد الغرابه. فالمغاربه مره اخرى كيتلقاو خبر صادم، اخبار سيئه هاد المره من الكاف. بزاف المغاربه مقلقين لحقاش البلاغ ديال الكاف كيشوف فيه بان العقوبات التي اصدرت في حق المنتخب السنغالي كيشوفها بان عقوبات لا تشفي الغليل. صراحه انا شخصيا ما تفاجئتش وما مقلقش من البلاغ ديال الكاف ولا من القرار ديال الكاف ولا من العقوبات اللي اتخذها الكاف حق المنتخب السنغالي بعد الاحداث اللي قام بها في المباراه النهائيه والفوضى اللي دار المنتخب السنغالي. علاش انا ما بقلقش؟ لان بكل صراحه انا فاقد الثقه في الكاف باش نجيكم من الاخر بعد المهزله ديال راديس، بعد الظلم اللي تعرض له فريق الوداد الرياضي في النهائي ديال دوري ابطال افريقيا 2019 وشفنا كيفاش تسرق اللقب. فانا بالتالي انا فقدت اللقب فقدت الثقه في الكاف صراحه، وعارف اننا غير مؤثرين في الكاف، ما عندناش رجالات اللي غيدافعوا علينا. داكشي انا ما تفاجئتش من القرار ديال الكاف ولا من البلاغ ديال الكاف. انا ما غنلومش الكاف والقرارات اللي خدا، فاللي خاصني نتقلق منه انا واللي خاصني نلوم انا هو الصمت اللي كاين ديال الجامعه الملكيه. سي فوزي القجع ثاني غتبقى مخزون. راه المغاربه اليوم بغاو يشوفوا فوزي القجع كيدير واحد الاجتماع مع السي وليد الركراكي مع الطاقم التقني ديال المنتخب الوطني من اجل مناقشه حصيله ما وقع في كان المغرب 2025 وكيفاش ضيعنا اللقب بغرابه. انا اللي غادي يقلقني هو انني التسيب اللي كاين في المنتخب، هو الفوضى اللي كاين في المنتخب. ملي كتشوف لاعب احترافي بحال السيباري اللي جناك انك باش تعطي الاضافه للمنتخب، فالعوض انك تركز على المباراه وانك تبين المستوى ديالك والروح القتاليه ديالك في الميدان، خليتي الماتش ومشيتي انك كتقاتل على فوطه. بكل صراحه شوها اهانه اللاعب المغربي، اهانه المنتخب الوطني. هاد سلوكيات مرفوضه، هذه فوضى، هذا تسيب كاين في المنتخب. كيفاش انت لاعب احترافي فالعوض انك خاصك تركز على الماتش مشيتي كتقاتل مع الحارس ديال المنتخب السنغالي مين ديال عرف كيفاش انه يستفزك على قبل فوطه. للاسف هذه شوها بكل صراحه. احنا دابا لا لقب لا فوطه لا عقوبات لا وجه لا راس. بقى عندنا اننا مهزوز امام الاتحادات الافريقيه والمنتخبات الافريقيه التي تسخر منا بكل صراحه، واللي كانت كتسنى المنتخب في الثوره وكتسنى المغاربه في الثوره. وبلا ما نقول لكم راه معروفين. اللي خاصني نتقلق منه اكثر واللي خاصنا نتسائلوا عليه اكثر هو الاختيارات ديال وليد الركراكي. كيفاش ان مدرب غادي بلاعبين مصابين وغادي بحارس مصاب اللي هو محمدي الحارس الثاني ديال المنتخب. وتصور معايا دابا مدرب غيخوض غمار ديال واحد المنافسه اللي هي كاس افريقيا في المغرب، هي اقوى مسابقه قاريه، واحد اللقب اللي 50 عام مديناه وعزيز عند المغاربه وتوحشوه المغاربه، واحد اللقب اللي عنده واحد المكانه كبيره اللي خسرت عليه الدوله الملايير انها باش تنظم كاس افريقيا في المغرب، وجميع الامكانيات اننا باش نحاولوا اننا تكون عندنا ويكون عندنا واحد لافونتاج كبير باش نديو كاس افريقيا. كيجي السي وليد كيدي لينا لاعبين مصابين، لاعبين اللي ما استفدناش منهم. اضعف بونتوش كان هو ديال المنتخب الوطني. كيخرج وليد الركراكي بعد الضياع ديال اللقب تيقول لك انا كاس افريقيا ما كيهمنيش، اللي كيهمني انا هو لا كوب دي موند. دونك كيلعب بالمشاعر ديال 40 مليون مغربي، الملايين ديال المغاربه. هادشي هو اللي خصني نتقلق منه انا. ما غنلومش الكاف، اللي خصني نلومه هو وليد الركراكي. اللي خصني نلومه انا هو التساهل اللي مدايره الجامعه الملكيه مع وليد الركراكي مع بعض اللاعبين ديال المنتخب، التسيب والفوضى اللي كاينه في المنتخب. هذه الاشياء اللي خاصنا نتكلموا عليها. هادشي اللي كيقلقني انا وهادشي اللي ضارني انا. اما باش يخرجوا صحيح بعض الصحفيين كانوا للاسف انا نقولها بهذه العباره كانوا كيسرحوا بعض الجماهير المغربيه. بعض الصحفيين تيقول لك لا حقا غيحيدوا اللقب السنغال، حقا غتكون سنه بيضاء. هادشي كامل خزعبيلات بالنسبه لي انا كنت عارف بان العقوبات ما غتكونش شي عقوبات قاسيه. اذا جينا نهضروا المنطق كاع ونرجعوا للمباراه النهائيه،
فرا الخطا اللي كان هو اللاعبين ديالنا فاش مشاو كيطلبوا اللاعبين ديال المنتخب السنغالي انهم يرجعوا يكملوا معاك الماتش، رجعوا كملوا معاك الماتش، عطاك الحكم ركله جزاء كانت مشروعه ضيعتيها، كملوا معاك الماتش، ربحوك في الاشواط الاضافيه، بقاو معاك حتى ثلاث الصافره النهائيه. دونك شمن عقوبه غتصدر في حق هذا المنتخب هذا؟ منطقيا السنغال ربحونا بكره، مش بلا ما نكذبوا على راسنا، حتى في المباراه لولا بونو كان ممكن الحاصله تكون اكثر من 1-0. غير هو انا كنت كنتسنى شي عقوبه تكون اكثر صرامه واكثر حزم من الاتحاد الافريقي، ولكن كما قلت يعني انا بالنسبه لي فاقد ثقه في الكاف وفاقد ثقه يعني في العقوبات اللي غيصدرها الكاف، لان هذا الشيء عشنا مجموعه من السيناريوهات. دائما المغرب كان كيتعرض للظلم وما كيتصنفش المغرب دائما كان كيتعرض للظلم ولم ينصف. علاش؟ حيت ما عندناش رجالات اللي غيدافعوا علينا، حنا كندفعوا الثمن ديال التساهل ديالنا مع الاتحاد الافريقي، ديال الانبطاح ديالنا. سمحوا لي هذه العباره ولكن انبطاح. علاش؟ كنا كنحترموا الاتحاد الافريقي اكثر من القياس، ديما كنديروا الخاطر كاع اللي ما لقاش شي تيران كيجي عندنا. فيما الكاف بغى ينظم شي مسابقه ما كيشوف راسو انه ما غتنجحش ليه في بلد اخر كيجي ينظم عندنا. كاس افريقيا السيدات حنا اللي نجحناها وعطينا واحد الاشعاع اللي هو كبير. كاس افريقيا الناشئين مجموعه من التظاهرات نظمها الكاف ونجحها من ظهرنا في المغرب. دونك نتمنى هادشي اللي وقع يفيق الجامعه الملكيه، يفيق المسؤولين ديالنا ويفيق الجماهير. بركه من الظرافه، بركه من الرطوبيه، نعطيو العز راسنا شويه. المغرب هذا بلاد مرابطين، بلاد مقاومين، بلاد موحدين، بلاد اللي عندها تاريخ اللي هو كبير اكثر من 13 قرن في تاريخ المغرب الاسلامي بلا ما نتكلموا على العصور الاخرى. دونك هادشي الا قلتو كامل غير على المنتخب وغير على الكره الوطنيه وغير على البلاد ديالنا. ما تنساوش حتى نتوما تخليو لي التعليقات ديالكم، كيفاش شفتوا القرار ديال الكاف، شنو هي يعني الرؤيه ديالكم باش ان شاء الله اننا نتجاوزوا هذه المرحله هذه ويرجع المنتخب السكه الصحيحه ديالو. قبل ما نسالي ديما نفس الشعار، كلكم نوار ما عندي منكم مرخصه. نتلاقاو في فيديو جديد على نفس القناه. ابراهيم القادوري.